جربي المغرب، عارفه انها صعبة جدا ولكن ما كانش حاجة صعيبة عليا. كي دايرين؟ كلشي لاباس؟ وحشتوني بزاف. ماكله مغربية، ماكله مغربية، طاجين لحم بالبرقوق. كيفاش نديرو؟ انا محتاجه الطاجين وانا ما عنديش الطاجين، ولا ندير طاجين دجاج بالزيتون والفريت، حتى هذا محتاجه فيه الطاجين. اش غندير دابا؟ اش غندير دابا؟ اويلي كلشي بالطاجين، خاصني نلقى الطاجين. لقينا. ودابا بعد ما لقينا الطاجين نطيبوا طاجين دجاج ديال الزيتون والفريت. اول حاجة هنشرملوا الدجاج ديالنا بالثومه والحامض، زيت زيتون، الكزبر والمعدنوس، مليحة، فلفله، خرقوم، جنزبيل، ومن بعد نغطي على نار هادية ساعة تقريبا. وهذا شكل الطواجن ديالنا من بعد ما طاب. هنضيفوا ليمون ميسر وزيتون البلدي. واو. واخيرا غنضيفوا الفريت وبالخبز ديالنا ونغمسه. يا لطيف شحال.